صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. يقول ربنا سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. المسلم كائن متميز، له رسالة وله هدف، ولا بد أن يترك في الحياة أثرا في إصلاحها. هكذا حملنا الله سبحانه وتعالى أمانة أن نصلح الدنيا بالدين، كما حملها للأنبياء والمرسلين. وقد أمر الله سبحانه وتعالى رسوله صلى الله عليه وسلم في ذلك قائلا: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. فلا بد أن يكون كل منا قائما على رسالته التي خلقه الله سبحانه وتعالى من أجلها. وأسمى أهداف هذه الرسالة أن نوصلها للناس وأن نصلح الحياة بها، ليسعد الناس جميعا في ظل الإسلام، في عدالة ومساواة ورحمة، نعلو فوق الدنيا كلها بقيم الإسلام وأخلاق الإسلام، فلا يظلم أحد في ظل الإسلام. تحدث الأستاذ حسن البنا رحمه الله عن ذلك في رسالة دعوتنا في طور جديد، مخاطبا الإخوان قائلا لهم: فكانت أغراضكم وأهدافكم هي أغراض الإسلام الحنيف ومقاصده، وتتمثل في تصحيح فهم المسلمين لدينهم، ثم جمع المسلمين عمليا على مبادئ كتابهم الكريم بتجديد أثره البالغ القوي في النفوس، ثم خدمة المجتمعات وتنقيتها بمحاربة الجهل والمرض والفقر والرذيلة وتشجيع البر والنفع العام في أي صورة، ثم الإصلاح الاقتصادي الذي يوفر لكل إنسان قوته وضروريات حياته ويرفع مستوى المعيشة ويقرب بين الطبقات، ثم يتمثل في تحقيق الدولة الصالحة التي تقوم على أحكام الإسلام وتعاليمه، ثم بضم شعوب الأمة الإسلامية وتحقيق الوحدة العالمية. هل هناك رسالة أعظم من هذه الرسالة؟ يشرف الواحد فينا أن يقوم عليها وأن يكون خليفة لله سبحانه وتعالى في الأرض. وحتى نحقق هذا الهدف السامي العظيم لا بد أن نكون على فهم وبصيرة لطبيعة المرحلة التي نمر بها، ولحجم التحديات التي تواجهنا، ولعظم المتطلبات التي تساعدنا على تحقيق هذا الهدف إن شاء الله. حول هذه المعاني نرحب مرة أخرى بأستاذنا الفاضل الأستاذ صبحي صالح، ونترك المجال لسيادته. نسأل الله له التوفيق والسداد والقبول، وأن يجعل الله سبحانه وتعالى قوله وأداءه وتواصله معنا في موازين حسناته وحسناتنا، ودافعا لنا إلى العمل الذي يحقق هذا الهدف كي نسعد جميعا ويسعد الناس جميعا في ظل الإسلام الحنيف. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل صلاة وأتم تسليم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، مرحبا بكم في جمعكم. أسأل الله عز وجل أن يجعله لكم فاتحة خير، وأن تنتفعوا به ثم تنفعوا أمتكم من بعدكم. الحقيقة الموضوع الذي نريد أن نتحدث فيه موضوع هام ودقيق، ويحتاج إلى تركيز ذهن واستيعاب وتركيز. الموضوع فيه عدة منحنيات أو عدة محاور، ويحتاج إلى قدر من الثقافة العامة. فأتمنى أن أجد منكم يقظة
وحسن استقبال. الأول يعني نراجع حتى ننشط الذهن. كم واحد أدبي يرفع ايده؟ لا تبقى محنة. يعني النسبة لا تحسب ولا تذكر. طب والعلمي؟ يبقى أنا هركز في الأدبي، لأنه واضح إنه مفيش ثقافة أدبية. طيب كم واحد حابب التاريخ وعنده معلومات تاريخية؟ صعب جدا. طب كم واحد بيحب الجغرافيا وبيفهم الجغرافيا؟ ده ولا واحد؟ الحبة دول؟ انت بتاع كل حاجة؟ ربنا يستر بقى. تتفقس دلوقتي. طيب السؤال الرابع، كم واحد من حضراتكم يتخيل خريطة العالم؟ الخريطة. في حد فيكم ما يعرفش الخريطة؟ متخيلها، يعني متخيل آسيا وأوروبا وأفريقيا وعارف البحر الأحمر والبحر المتوسط. في حد متخيل الخريطة؟ طيب جيد. طب حد يعرف موقع مكة على الخريطة؟ وسط الخريطة. فين؟ مركز الأرض. أنا بقول لك على الخريطة، مش من الكرة الأرضية، على الخريطة. تقع فين في الخريطة؟ ها؟ جنوب غرب آسيا. مش غرب آسيا، غرب آسيا دي تحتفل حتى تانية خالص. احنا عايزين نركز بقى. طيب موضوعنا سيتناول 3 منعطفات تاريخية. أولها ظهور الإسلام، عصر الظهور والانتشار. الظهور والانتشار هنمر عليه مرور سريع جدا، لأنه إذا أردت أن تعرف أين أنت فانظر خلفك واستشرف أفق مستقبلك. لكن اللي مش فاهم هو كان جاي منين ولا رايح فين، ده واقف في التوهان. واحد واقف على محطة الأتوبيس، أي أتوبيس يجي بيركبوش ولا بيروح. كل شوية ناس تقف جنبه يقولوا أتوبيس نمرة كام بيوصل فين؟ هتقول له إيه؟ يقول لك أتوبيس نمرة كام بيوصل فين؟ هو واقف مستنيه. لا فبنقول له خليك واقف زي ما أنا جاي. لا سيبه واركب. فلا تكن من هؤلاء. تقفش على محطة ما انتش عارف انت عايز اتوبيس كام عشان تروح فين. يعني وطن نفسك، ماذا تريد بالضبط؟ انت عايز ايه؟ نقول لك انت مين وجاي منين وعايز تروح فين حتى استطيع ان اساعدك. معظم شباب العالم الاسلامي واقف على الاتوبيس مستني اتوبيس نمرة كام بيوصل فين، فيعيش فترة فقدان الوعي او عدم الادراك او تجريف الذاكرة. لذلك نحن نحتاج إلى 3 منعطفات. المنعطف الأول البداية والانتشار. إحنا تاريخنا تاريخ الإسلام، لأن إحنا أبناء الإسلام. أبي الإسلام ولا أبا لي سواه إذا ما افتخروا بقيس أو تميم. أنا ابن الإسلام، شرفي وعزي في الإسلام، مجدي وحضارتي وانتمائي في الإسلام. قبله ما أعرفش وبعده ما أعرفش. ففي فترة اسمها النشأة والانتشار. في مرحلة تانية اسمها الانحطاط والانكسار. حصل في ظهور وانتشار وبعدين انحطاط وانكسار، وفي محاولة البعث. صح كده؟ يبقى في علو ونزول ومحاولة علو. احنا في محاولة العلو. هل تتصور أن يعلو بغير ما علا به؟ أنا عندي أدوات أثبتت نجاح، عندي تجربة ناجحة، أستلهمها ولا أعاود التفكير في اللي موجود؟ يعني أفكر وأعيد التفكير رغم أن الموضوع سبق تجربته في التاريخ، ولا أستلهم درس التاريخ؟ ده الكلام. وعندي عوامل انحطاط وانكسار، أقع في نفس الأخطاء ولا أستفيد من تجربتي؟ إذن من لا يعرف التاريخ لا ملامح للمستقبل.
لأنه اللي ما يعرفش التاريخ بيفكر في اللي حصل، بيحاول اكتشافه، بينما هو حصل وانتهى، وسيقع في نفس الأخطاء ما دام لم يدرس. ولذلك التاريخ للعظة. خمس القرآن تاريخ، حتى تتعلم الأمة من سير الأولين. فسيروا في الأرض فانظروا، أو إن في ذلك لذكرى، أو لعلهم يعقلون. فاحنا عندنا استلهامات تاريخية يجب أن نتعلم.